اليوم باش كالعادة ديناصور ياسر محلاه، فيه gamme كبيرة برشا نجمو تشوفوها. ديناصور en silicone، un dinosaure، voilà، ويمشي بال commande ou presque. C'est un dinosaure حقيقي، انا نحبو على الاخر. باش نشوفو مع بعضنا كيفاش يخدم. Voilà، نحلو الباكو. كالعادة كي نحبو على الديناصور هذايا تلقاوه في بوتيكات روسو كيدز. Déjà عيني تشعل. Déjà باش نلقاو فيه la sécurisation الاولانية، يلزمنا نحلوهم اي. Voilà، juste زيدو. الديناصور déjà، ركبنا الري هكا يبدا fixe. عندنا ال commande يمشي هكا والا بال commande. باش نركب pilote في ال commande. الحس يولي هي توا باش يمشي. Voilà، OK، يحرك راسو. كي ننزلو على هذي يحرك راسو. وكي ننزلو بالعكس يحرك راسو وهكا يمشي. Bien sûr كي نحبوا على الديناصور ما نحبوش الرسوم يعض. محلي محلي، voilà، محلي الديناصور محلي. ان شاء الله عجبكم الفيديو نتاع اليوم، وان شاء الله عجبكم ال choix نتاع ال jouet اللي اخترته لكم اليوم، وان شاء الله حبيتوا الديناصور.